سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ غادي نشارك معكم ان شاء الله بريوش اللي هو كيجي قطني وخفيف، كيجي زوين وفرمشة عين كيوجد. كما كتشاهدوا خواتاتي، هنايا جبت واحد الاناء، غادي ندير 3 ديال الكيسان ديال الدقيق ديال العنبه، يعني بكاس العنبه 3 ديال الكيسان. هنا بعد ما عبرت 3 ديال الكيسان غادي ندير sachet ديال ال vanille، اي نكهة بغيتو تنكهو، قشور الليم، قشور الحامض، داكشي اللي عندكم نكهو به. هنا واحد 2 معالق ديال سنيده، حبيبات سكر سنيده. واحد المعيلقه البنات ديال خمارة حبيبات، يعني خمارة حبيبات، يعني معلقه مع مراش. واحد البيضة. هنا sachet ديال الخماره، يعني حتى هو اي معلقه البنات، اي معلقه، ما نديرش ال sachet كاملة. وهاد الزبدة غادي نخليها حتى الاخر باش ندخلها في العجين. صافي البنات، هنايا كاس ديال العنبه ديال الحليب دافي. هنا البنات واحد نص معلقه ديال الخماره، عفوا الملح. صافي البنات، هنا كندوب ديك الخماره مع سنيده بالماء، عاد كنكمل نجمع العجين ديالي. شوفوا البنات، عندكم ميزانكم، انا واخا قلت لكم كاس ديال الحليب الدقيق كاين اللي يشرب كاين اللي ما يتشربش. صافي البنات، كنجمع يعني ميزاني، كتكون كتلتصق في اليدين، يعني واخا تلصق معليش، يعني راها ناجحة العجينة، ضروري ان ديال البريوش كتكون تلتصق. صافي دابا هذيك المعلقة ديال الزبدة ديال البواطه او اي زبدة كانت عندكم، صافي كنجمع بها ديك العجين. هاكا شفتوا البنات كي كديري الزبدة في الاخر كتخلي داك يعني البريوش ولا ديالك كيجي خفيف وكيجي قطني، يعني ديك الزبدة كتعطي واحد القوام زوين للعجينه الصراحة. المهم صافي البنات، هنايا دخلتها، غادي نغطيها بالبلاستيكه. هاد البلاستيكات البنات زوينين والله العظيم الا زوينين وعمليين. المهم انا عجبوني، هكا يشيط لك دليع ولا اي حاجة، شي باطه ما عندكش المغلقة ديالها. المهم هادو عمليين ورخاص وفي متناول الجميع. وعرفتوا راه بلاستيكه شحال فيها، واش شي 50 حبه ولا 60. المهم اخواتاتي، هنا بعد ما اختمرت، دابا راه الصهد بعد ما اختمرت. المهم راني مزربه الفيديو هكا باش ما يجيش الفيديو طويل، حيت عرفتوا جات فيه 24 دقيقة. صافي البنات، غادي نطلق العجين ديالي بالمدلك دلاك. صافي اي قطاعه كانت عندكم، هنا غادي ديروا العجين ما هو رقيق ما هو غليظ، صافي باش تجيكم يعني باش لحقاش من تزيد تطلع في الفران ما تجيش غليظة، تجي هي هذاك هي. عرفتوا البنات والله العظيم يا خواتاتي، هاد العطلة الا حمقوني ولادي. ولدي الكبير يتعاند لي مع البنت اللي عندها عامين، هو يقرا تبارك الله في السادس، هاد العام عنده ال lycée وراه حمقني، الله يقوينا عليهم وصافي. المهم اخواتاتي كما قلت لكم هنايا اي قطاعه كانت عندكم، ها انتم جات زق تسكتها البنات والله. صافي البنات، بعد ما يعني لقيتي هذه الصراحة قدامي ديال الزعفران، صافي بقيت نطبع بها. المهم اي حاجة ديروا ديك الحفيره في الوسط. صافي البنات، هنايا باش ما بغيتو تدهنوا، بغيتو بالحليب او بالبيض. المهم انا كان عندي هنا متواجد البيض. صافي خواتاتي، غادي ندهن بالبيض وغادي ندير في الوسط يعني confiture او مربى ديال المشماش. لكم الاختيار، بغيتو ديروا هكا crème pâtissière ماشي مشكل، يعني لكم الاختيار. المهم انا تواجدت عندي ال confiture، درت confiture. وكما عودتكم في القناة ديالي اللي هي قناة بسيطة وفي متناول الجميع، يعني اقتصادية. كنجيب معكم اخواتاتي داكشي اللي اقتصادي في متناول الجميع وعلى حساب الجيب، وهذا الشيء اللي كاين اخواتاتي. ان شاء الله غادي كي نكمل هاد البريوش غادي نشارك معاك هكا. نشارك معكم حريشه اللي ما كتنجحلهاش الحرشه. بهذه الطريقة ان شاء الله اختي غادي تولي تنجح لك 100% وما غاديش تبقاي تستغناي عليها. صراحة حرشه اللي في متناول الجميع وكتجي بحال ديال الزنقة وحسن ديال الزنقة. والله خواتاتي دابا تشوفوا، دابا نشارك معكم. المهم هاد الحفيرات عمرتهم هنا، كي راني نعمر هاد الحفيرات. الفران ديالي كيسخن، غادي ندير اللاطه ديالي في الوسط صافي ما تجي تحمر من التحت ومن الفوق. المهم كي حيدت اللاطه لقيتها حمرت من التحت ومن الفوق صافي اخواتاتي خرجتها. ايوا هادشي اللي كاين. المهم درت هادو كبار ودرت وحيدين صغار صافي اخواتاتي. صافي غادي ندخلهم للفران نشاركهم معكم. هنا بعد ما اخواتاتي طابو خرجتهم، هانتوما كما جاو كيف جاو حميمرين صافي. هنا غادي نزينهم الفوق، ندهنهم كذلك بال confiture ونرش عليهم noix de coco، داكشي اللي كان عندكم. هنا البنات راه كان عندي stockage التليفون حمقني. المهم هانتوما تشوفوا النتيجة، جاو رطبين البنات، هانتوما على عينيكم ما معجنين ما حتى شي حاجة، قطنيين مع كويس ديال القهوة يا سلام، ولا كويس ديال اتاي، وبالصحه والراحة. هنا ندوزو خواتاتي ان شاء الله الحرشه اللي ما كتصدقلوش الحرشه بهذه الطريقة اكيد اختي العزيزة غادي تشكرين. المهم هنا عندي 500 غرام ديال السميده ديال الحرشه او ديال البسبوسه. المهم 500 غرام اللي هي نص كيلو، مع شوية ديال الملح حسب الذوق، واحد 2 معالق ديال العسل. الصراحة انا كنصايبها في الدار اخواتاتي. وديك الخميره اللي شاطت لي من داك البريوش هاني درتها في الحرشه. وباش غادي تنجح لك وتجيك يعني فتية غادي ديري شوية ديال الخميره ديال العجين، يعني خمارة حبيبات او معجونه اللي كان عندك. هذا هو السر اللي كيجيبها رطبه ويجيبها فتية، ياكلها الصغير والكبير، اللي عنده سني واللي ما عندوش. الصراحة كتجي واعرة ولا اروع هاد الحرشه البنات. صافي خواتاتي هنايا كنبسبس ديك السميده، يعني هذيك السميده كتلبس لي بديك الزيت. صافي هانتوما تابعوا معايا الطريقة فاكيد غادي تنجح معكم 100%. صافي البنات هنا كنبسبس ديك السميده حتى كتلبس بالزيت كما قلت لكم. هانتوما كما كتشاهدوا غادي نقلع واحد الكميشه هكا باش غادي نقرص بها الحريشه ديالي كما كتشاهدوا. صافي خواتاتي هنا غادي نجيب الماء عادي من الروبيني. هانتوما راني كنت عمرتهم من الروبيني كاسرونه. هانتوما ما تخافوش منها البنات، جريوها ما عندكم مناش تخافوا. صافي بعد ما تغسلي المقله ديالك وديريها تسخن وكلشي راه غادي تشرب. هانتوما كما كتشاهدوا خواتاتي كتجي على هاد الطريقة. صافي هنايا غادي نقرصها. هنا البنات راه غادي تشوفوا ربما يجيكم هنايا. المهم هنايا راني غسلت المقله ثقيلة ودرتها فوق البوطه، يعني راها تسخن في هذه المرحلة. هنا ربما تلقاوها ما عرفتش حيت انا مونطيت ما عرفتش، ربما راني عاد غادي يجي الفيديو. المهم هنايا هانتوما هذه هي الطريقة ديالي البنات هكا المبتدئات اي وحيده. يعني البنات انا نخاف انني نقرصها في الطاجينه، كنخاف انها تلصق لي. انا عندي الطاجينه خصها حتى تسخن مليح عاد يمكن لي انني ندير فيها الحرشه ديالي. انا كنت كنقرصها في هاد القراصه. صافي اخواتاتي هنا المقله ديالي كما قلت لكم راها كتسخن، راني شاركتها معكم من غسلتها، ولكن مش عارفه واش درتها معكم في الفيديو ولا لا. صافي البنات هنايا كنقلب باش ما تلصقليش. صافي وكنبقى ندير السميده. هانتوما ما كيبقاو لا اصابع ديال يدي لا والو، حتى كندير لها هكا بالكف ديال يدي. هانتوما كما كتشاهدوا كندير ديك السميده وكندير بحال هكا. صافي كتجي يعني مقاده البنات. صافي يعني دغيا دغيا البنات هاد الحرشه وما تحشمكش، يعني. اي واحد كنعطيه الطريقة كتنجح له البنات والله العظيم، واللي كلاها عندي كتعجبو. زعما ما نشكركمش راسي ولا نشكر حرشتي، ولكن حرشتي كتجي لا يعلى عليها صراحة، كتجي غزاله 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 والله العظيم. وراني غبرت اخواتاتي على اليوتيوب هذه شهرين ما حطيتش الفيديو. نتمنى انكم تدعموني بال like وال partage، الله يفرحكم، وكملوا لي الفيديو من الاول حتى الاخر. وهنا هذه هي، ها هي جات تبكي كما قلت لكم. هنا الطاجين راني غسلتها ودرتها فوق البوطه تسخن، يعني راهي باش يجي هذاك قبل والاخر سبقوا، راكو عارفين. المهم صافي هنا راني شللتها مع كتكون تحت ال potager ضروري نغسلوها. غسلتها هكا نشفتها درتها فوق في سميتو فوق البوطه، صافي تسخنت مليح ودرت الحرشه ديالي، وبعد ما تحمر نقلبها وها هي واجدة. صافي اخواتاتي ها هي، يعني البوطه مانيش نقصت لها بزاف، دايرها متوسطه صافي باش ما تحرقليش. وهنا راني قلبتها راه جات حميمه راه البنات، يعني التصوير ما كيعطيش الحق ديالو في الحاجة. صافي اخواتاتي وهنا بعد ما طابت ها هي وجدت، كتجي على هذا الشكل الصراحة كتجي رطبه البنات، كتذوب في الفم والله العظيم. جربوها بالطريقة اللي شاركتها معكم والله اخواتاتي ما تحشمكم، تجي ناجحة 100%، صدقوني اخواتاتي. صافي البنات ها نتوما شوفوا كيفاش كتجي، والله اخواتاتي الا كتجي واعرة واعرة. صافي وكنقدمها في نهار الطبيصلات، ونتمنى انها يعجبكم هذا الفيديو. جوج اقتراحات اللي هما ساهلين ماهلين، ودعموني اخوتي و partage، الله يجازيكم بخير. نتمنى كو عارفين المشكلة راه واقع لي في القناة، نتمنى يكون خير ان شاء الله يا رب العالمين. وان شاء الله غادي تبقى اختكم معاكم، هكا نلوح معاكم فيديوهات اللي هما على قد الجيب وعلى قد الحال وعلى قد اخواتاتي. المهم كنجيب داكشي اللي هو اقتصادي وفي متناول الجميع، وما تنساوش اختكم بال partage، الله يجازيكم بخير. وهاد الوريضات كنهديه لكم، نهدي لكم هاد الحريشه اللي جات يا سلام مع كويس ديال اتاي بالنعناع مشحر. والله اخواتاتي اللي عندي الزبدة ديال البلدية، ولكن انا كتعجبني الحرشه بالفرماج، كل واحد. المهم صراحة جات رطبه، ها نتوما شوفوا اخواتاتي كيفاش كتذوب في الفم، جات واعرة واعرة واعرة، يعني لا شكرتها راه فعلا شكرتها. يلا مع السلامة.